عليكم. اليوم بنتكلم عن أعز سيارات عندي أنا على قلبي، الهوندا اس 2000 فيروس الياباني صادرني من الاي بي 1 الاس 2000. كنت في أمريكا في 2001 وخذيت سيارة تست درايف حق الهوندا، كانت زرقاء وداخل الانتيرير أزرق، وتعجبت من الريفولوشنز ماله، كان يوصل لي 9.5. ليومنا قليل جدا السيارات اللي هي توصل الار بي ام لها، وكانت تعتبر اقوى ماكينه يابانيه واقوى ماكينه ان اي في وقتها، وتم تقريبا 11 سنه انها 2 لتر وتطلع 120 حصان حق كل لتر. الاس 2000 نزلت على 3 مراحل، وقبلها كان في كونسبت كار. اول سياره اس 2000 نزلت في سنه 95 في معرض طوكيو. كانت السياره مختلفه جدا عن السياره اللي نزلت في سنه 99. اول جيل من الاس 2000 اللي هو كان الاي بي 1. الاي بي 1 كان المحرك ماله الاف 20 سي 2.0 رفز ل 9000 ار بي ام، وكان سيلبريشن حق هوندا 50 سنه حق انتاج السياره. الجيل الثاني من الاس 2000 نزل في 2004 وسموه الاي بي 2. الاي بي 2 طوروا فيه السسبنشن وغيروا فيه الماكينه حق السوق الامريكي، فنزلت اف 22 ونزل فيها زاد فيها التورك، ونزل فيها الار بي ام من 9000 صارت ل 8500. بس احنا في الخليج نزل الاف 20 سي، فكنا محظوظين اكثر من امريكا وحصلنا كل الابديتس اللي موجوده. الجيل الثالث اللي نزل بس ما غيروا الديزيجنيشن ماله اللي هو نفس الاي بي 2، نزل في 2008، صار درايف باي واير، الثروتل بادي تغير والاي سي يو تغير وصار اكثر يقدر يتبرمج. وفي ذي الجيل نزل الكلاب ريسر اللي هو السي ار. انا الحين مع اخوي اسماعيل عبد الله مع سياره الاس 2000 اي بي 1 موديل 2003. ما شاء الله اشوفك يعني انت رحت اول جابانيز على السياره. جي دي ام ستايل. جي دي ام ستايل. كلمنا عن سيارتك، شنو سويت فيها اخوي اسماعيل؟ ما سويت شيء، شوفت عيونك بس ستانس يعني بدون اي اضافات حق سرعه ولا اي موديفكشن بعد المخالفات يعني. بالعكس الشر وخليله. سياره طبعا بس حق استعمال الخفيف وايام الاجازات فقط يعني. اوريدي لان الاس 2000 ما تقدر اصلا تستعملها كل يوم. ما تقدر تعطيها باور اصلا اكثر انه عشان تشتغل على الماكينه. جونا بعد مو حقها يعني شوي. اي نعم. استعمالها يعني مو نفس الديلي يوز، تقدر تستعملها سياره خاصة عاديه على عمرها. انا كنت استخدمها يوميا قبل اول ما. حاليا ما تقدر لان شوي السياره صارت نادره وقطعها مو متوفره، فتحتاج انك وقت عشان تنتظر اي قطعه. صحيح. عشان تريد تستخدم السياره مره ثانيه، فانت تتجنب هالاشياء عشان تقدر تستخدمها مده اطول. اي نعم. بدون ما يصيدها اي مشاكل سياره يعني. بس يعني انا عندي ثنتين ما حصلت مشاكل فيها على العمر اللي كان. يمكن كان في وقتها جديده سياره. نعم. الحين السياره صار لها 20 سنه تقريبا. فيعني 2003 لليوم يعني السياره يمكن مو بصحتها مثل ما صارت يعني ما انصنعت السياره. فانت كل ما تحافظ على السياره يكون افضل لعمرها بعدين المستقبلي يعني. شنو اللي خلاك تختار اس 2000 عن سيارات ثانيه؟ شنو اللي خلاك تعشقها؟ طبعا الاس 2000 شوي نادره وشكلها حلو، ومن السيارات الهوندا الدفع الخلفي الوحيده. صحيح. من بعد الان 6 يعني. صحيح. و50 ايوه. فالسياره يعني مميزه وحلوه، وشفت سياره من اول ما شفتها يعني حبيتها. طبعا احلى غير عادي طبعا، وفي نفس الوقت بوكس وشتري. يعني تقدر تخليها بوكس، تقدر تخليها شتري في اي وقت تبغى على حسب الجو. على حسب الجو، واستعمالها يعني وايد ممتاز في شوارعنا وفي كل مكان يعني. الحمد لله. تكلمت انه قلت لي انه سويت انت حق ستانس وحق لوك. فانا اشوف عليها تي 37 ذلين. تي 37 كم عرضهم؟ هذه لين 10 ونص. 10 ونص ما شاء الله. سكوير. سكوير سيت اب. سكوير سيت اب. مريح هذا. مريح هذا. هذا هذا تقريبا الاوفست. الاوفست 40 45. 40 ورا قدام 45. نعم. حق يكون فيتمنت على المداقير بدون اي رولينج ولا اي بولينج. وهذه الهود شنو هذه؟ الهود سيبون. نعم. كربون فايبر
طبعا صبغت الجزء الكبير، خليت بس الفتحات. السايد كاربون فايبر اي بي ار، فولتك سوينج تايب 2 حلو. 1500 مليمتر. ما يأذونك المرور عليه على والله حاليا ما طلعت فيها ولا الحمد لله ما صادوني يعني. فاتوقع انه عادي يعني، فمو ذاك الكبير كبر يعني. جناح المكلارين اكبر. هنا عندك ديفيوزر جي سي، ديفيوزر جي اس ريسنج. اي نعم. ما افضل كان شركه كانوا يعدلون هو افضل واحد شكليا. اي نعم. ويعطي السياره عرض اكثر من الخلف يعني. والداون فورس افضل بعد من افضل الشركات. رول كيج على السياره. رول كيج السياره ولا هو بس حق سيفتي للسياره اكثر، انها تكون امان اكثر، لان السياره ضيجه من داخل وتكون سيفتي لا سمح الله صادق شيء انه يكون في امان يعني. هذا لان التونر حق موديل 2009 طبعا. اي نعم. موديل السي ار اللي هي 2009 طبعا شكلهم جميل. اي نعم. وما اقدر اشتري السي ار لانها نادره، فحبيت هذه القطعه تعبت لما حصلتها صراحه. وقصيتها حق الرول جيج. اي انا سنتين ادورها. اي نعم. لان هي صارت ديسكونتينيو والكل قام يدورها طبعا. فما اقدر اخذ سي ار والعب فيها بهالطريقه يعني. زين، عندنا هنا بامبر تكلمنا عنه. طبعا هذا البامبر شركه فولتكس. اي نعم. يتميز بالداينامكس ايرز حق السياره من ناحيه تبريد كاليبرات وبريكس وراديتر وانجن. صحيح. من ناحيه الشكل فهو حاليا توب ستانس، ما في افضل منه حاليا على درجات البامبرات الموجوده. ما في احسن منه وافضل منه في الشكل طبعا والاداء. اللي عارفه هذا حق الاس 2000 اذا توصل فوق تقريبا 100,000 تحتاج انك تبدل الفالفز حق الكيمات. هل بدلت انت الفالفات؟ والله سيء. الماكينه طبعا ريفرش صار لها 20 سنه ما شاء الله. من تحت لفوق. حلو. سياره يعني ما فيها اي اضافات غير قانونيه يعني. فالحمد لله السياره يعني استعمال خفيف وما البسات نفس البسات الاصليه 11.5 لا ستوك. حلو. والتيون عليه. التيون ستوك بعد كمبيوتر اصلي. الله يعطيك العافيه ان شاء الله. حبيبنا مشكورين على الاضافه الحلوه. ان شاء الله ويبارك لك فيها. ما قصرتون حبيبنا شباب. هذه كانت تغطيه سريعه حق سياره اخونا اسماعيل هوندا الاس 2000 موديل 2003 اي بي 1. اذا عجبتكم هذه الحلقه لا تنسون تسوون شير ولايك، واذا عندكم اي تعليق على الفيديو كتبوا تحت وردوا علينا، واذا مستحي طرش دايركت. خلوكم ونشوفكم مره ثانيه في فيديو ثاني.